تعالوا اشوفكم النفسية الطيبة والكرم العراقي بهاي الايام اللي ما اتصور يصير مشابه الها بس بالعراق. شو تقدم؟ شلغم. وين الدبس لعد؟ شلغم بدون دبس؟ قهوة حلوة ابويا، هلا بيهم، هلا هلا بعمان. والله قصدي دجاج، كباب، تمن ومرقه، ريوقات، كل شيء موجود ان شاء الله. مأجورين حبيبي. كباب عروق. كبه حارة ومكسبه. وعلى داخل. ايوه حارة، زين ما اكلته. عشاء زاير، كبه حارة زاير. لا في الحارة يا زاير، لا في الحارة يا زاير. هسه بعدها ياخذوها هنا يخلوا لها لحم، وهسه يخلون عليها اللحم وبعدها تدخل بهذا الفرن. طلعها. هلا ويا هلا، دف صدرك يا زاير. كنا بنبي يا زاير. تفضل يا زاير. تفضل يا زاير، واكلنا حارة يا زاير. شنو هاي الشغلات اللي تسويها حجي؟ والله خبز عروق. ما شاء الله كلها لحم جوا. شنو اللي قدمه موكبكم حياتي؟ يوم نقدم كباب، ثاني يوم نقدم.